السلام عليكم، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحه؟ لاباس؟ نتوما بخير؟ جمعه مباركة. هذا الفيديو خنصيفطو لكم راه زعما معطل على الجمعة، ولكن هاد النهار بديتو هاد الفيديو بديتو من الجمعة البنات. هنا راه كنطيب البنات كسكسو، راك عارفين الجمعة البنات كسكسو لابد منه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحتكم؟ معز عليكم الميمات، الخواتات، صحاباتي الزوينات. البنات اللي كيقول جمعه يقول كسكسو ضروري كتبقى بلاصة كسكسو. سبحان الله العظيم، واخا ديري شنو ديري، الا ما درتيش كسكسو نهار الجمعة بحال والو، صافي بحال ما كاين والو. واخا راه ما كناكلوش فيه بزاف صراحة، انا واخا كيعجبني كسكسو ولكن ما كناكلش فيه بزاف حتى كان زعما كيشبعني. انا كسكسو من الناس اللي كيخلي زعما ما كيبقى فيا الجوع، واخا كناكلو كيبقى فيا الجوع. المهم كنديرو انا ضروري نديرو، تبقى بلاصتو ولا ما درتوش. وما كتعرفي ما كديري الا ما درتيش، ما تعرفيش كتلفي داك النهار الجمعة الا ما درتيش كسكسو. ما المهم كسكسو ضروري منه البنات، ضروري بلاصة كسكسو كتبقى، واخا غير ضروري تشوفي الالوان ديال الخضرة والقريعه وهذا داك كسكسو. والنهار ديال الجمعة تيكون كبير عند الله. ايوا على محل البنات. هو هذا هنا راه كنت طابت ليا الدجاج وطاب الخضيره ديك الاولانية وصافي وهنا درت قريعات صافي. هنا كنقرب يطيب البنات. هنا راه ما صورت معكم حتى النص ديال تقريبا يطيب كسكسو البنات. على محل كسكسو راه ما كاينش المغربيين ما كتعرفش دير كسكسو البنات، ما تحتاجوش نبدا معكم من الاول ونبدا معكم المراحل. كسكسو راه كلشي كتعرف، البنات والعيالات وكلشي كيعرفوا يديروا كسكسو. وهذا ما كان اخوتي، كنشارك معكم يومياتي. على محل هو هذا. وهذا نهار، هذا نهار الجمعة، نهار كبير عند الله البنات. صافي هنا راه كيطيب البنات، كنحطوه على محل غزال البنات كسكسو اللي كتوحم تسمح لينا. قلت لكم البنات كسكسو ما كاينش اللي ما كيبغيش، ضروري كسكسو كتبقى البليصه ديالو خصنا نديروه في الجمعة، كيف ناكلو منه بزاف ولا شوية، المهم كنديرو منه الباروك ديال الجمعة وصافي، ضروري البنات. هنايا راه موالفه كندير شي حاجة مع كسكسو، كندير هكا نهار الجمعة كندير شي حاجة، كندير كسكسو وكندير شي حاجة هكا العشية. هاد النهار البنات ما درتش، درت غير طعام بوحديتو صافي. كان عندي شي حويجات صافي، داكشي علاش ما طيبش في الصباح جوج طيابات البنات. راه موالفه كنطيب هكا كسكسو، اللي متبعين القناة واللي كيعرفوني، اللي متبعين قناتي واللي قدامين معايا راه كيعرفوني كنطيب كسكسو، كندير معاه شي حاجة في الصباح. في الصباح ني زعما في وقت الغدا كنطيب شي حاجة للعشيه ولا الليل، كنطيب جوج حاجات البنات. هاد النهار هذا راه طيبت غير كسكسو، ومن حتى الاخر طيبتو على خاطرو وبشويه عليا. المهم ما ضربش لا تماره لا والو، كان عندي كلشي موجود الصباح نت على خاطري، وما بديت نطيبو حتى ل 12 الا وديتاش باش نجمعو عليه وصافي. انا والوليدات راه كل واحد معايش كيجي. هذا علاش البنات المهم تعطلت فيه عاد فاش حطيته، راه موالفين على اللي جا كنعطيه هكا طبيصيل ديالو كنفرقوه كيتفرق على محل. هنا تعطلت باش ناكلو مجموعين وصافي، باش نحط هكا قصريه مجموعة ونصورها معاكم. لو ديتي راه اللي جا كيقول لك عطيني انا الاول، عطيني انا صافي عطيني. هنا راه خليته البنات معطل، ما بديت نطيبو حتى ل 12، واخا كنت مقديه وكلشي عندي صافي باش نتجمعوا على هاد الطعيمه. راه كسكسو هو القصريه بصراحة. على محل البنات جات ما شهيتكم فيها. واش نقول لكم، اللي وصل معنا حتى لهنايا البنات ما ينساوناش ب abonner، ما تنساوناش بالاشتراك ديالكم زعما، وشاركوا في القناة باش تكبر عائلة القناة البنات. وما تنساوناش بواحد ال commentaire من عندكم، commentaire زوين بحالكم، واحد ال like البنات، بصيمة من عندكم، راه كتشجع يعني ما كيشوفك اليوتيوب كاين les likes، يعني البصيمات هو كيقترحك يعني المشاهدين الاخرين. هي راه ما كدير والو، غير هو اقتراح كيشوفك، يعني كتزيدك واحد بحال كيقترحك اليوتيوب باش تشاف لك القناة وصافي. المهم ما تنساوناش البنات البصيمه ديالكم، الله يجازيكم بخير، و commentaire زوين بحالكم. حتى اللي ما دارش البنات commentaire ديروا واخا غير قليبات، ضروري ضروري البنات، باش قناتنا تطلع تزيد شوية، ونبقى نصور البنات حتى انا نتشجع ونزيد نبقى نصور معاكم. هذا ما كان البنات، وقصيرتنا هي هذه، وكتجي ما شهيتكم فيها البنات، واللي شهينا تسمح لينا، واللي كتوحم تسمح لينا. و. كسكسو هو هذا البنات، كيجي زوين ولذيذ البنات ولا اروع. على محال كما قلت لكم البنات، الجمعة بلا كسكسو ما كاين والو، ضروري كسكسو واللبن البنات، ضروري منه. هي هذه المريقه كتجي خاثره البنات، وكيجي داكشي بعقلو البنات. كسكسو كيجي على مزويناتو البنات بحال هكايا، كيجي راه خضرة كما كتشوفوا، هي الخضرة راه غير اللفت المحفور واللفت داك الصفر واللفت الابيض والبطاطا حلوة والبطاطا ديك الحمراء والبطاطا القرعة الحمراء والقرعه الرطيليه وديك القرعة الخضراء البنات، والبطاطا حلوة و les choux والمطيشه والبصله ضروري منهم. صافي البنات، وكسكسو كيجي بسبع خضاري، راه اكثر من 7 الخضاري البنات، كيجي واعر. ايوا هو هذا البنات كسكسو ديالنا، هو هذا قصيرتنا هي اللي شاركتها معكم، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. ايوا هو هذا البنات. المهم هذا هو نهار الجمعة، واليوم البنات راه كنشارك معكم السبت البنات، هذا نهير ديال السبت لا غد ليه. كما كنت تقديت داك المرة الدجاج، وكانت هاد الدجوجه عندي ما كنتش قسمتها البنات، خليتها هكا مشروكه على حقاش مجموعة، وقلت ندير بها هاد النهار هذا. من نقلبت في الفريغو كنلقى عندي هاد الدجوجه. صافي البنات، هنايا كان عندي راه نحمرها البنات، صافي غادي نديرها هي الغدا ان شاء الله. المهم كنحاولوا ننوعوا كل نهار ورزقوا البنات، وكل نهار انا واخا كندير programme ديال الغدا ولا ديال الاسبوع وشنو غندير في كل نهار، بصراحة ما كنلتزمش به على وديتاش، كل نهار وشنو كيطيح لك في بالك. واخا كنكون دايرة هاد النهار غندير مثلا اللوبيا، نهار الاخر غندير الحوت، نهار اخر غندير في الصباح كنكون هكا شوية، الا ما تشهيتش الحاجة ما كنديرهاش، صافي كيتبدل عندي ال programme كندير. المهم هو تكون عندك التقديه وكلشي عندك موجود في الدار، راه كتزعمي على اي حاجة عندك كتزعمي عليها. واخا كتكوني البنات دايرة داك ال programme ديال الاسبوع، واخا تحاولي تغيري واحد النهار ما درتيش هاد الحاجة اللي كاتباها عندك غديريها مثلا السبت، وبدلتيها وخليتي ديك الحاجة ديال الحد مثلا هي اللي درتيها السبت، ماشي مشكل. programme والخضره ديالك وداكشي اللي تكوني دايرة في الثلاجة راه هو هذاك، راه ما غاديش يضيع. المهم كنلتزموا بشي حوايج وبشي حوايج الا ما التزمناش بهم ماشي مشكل البنات. خص غير التقضيه تكون عندك وكلشي موجود عندك، راه كداركي الموقف البنات. المهم هي ما تخرجيش تقداي وتبقاي الصباح شنو غندير شنو غندير، خاص غير يكون عندك شنو كلشي عندك في الثلاجة وعندك في الدار، صافي كتصبحي فوق ما انت راه كتقضي. بحال دابا انا هاد الدجاجة كانت عندي البنات، هبطتها البارح في الليل، عرفت راسي غادي نديرها، هبطتها البارح في الليل صافي ديكونجلات، صافي وانا ندير فيها البنات. راك شفتوا شنو في الطبيصيل، صافي درت غير البنات، راك عارفين نتوما الدجاجة، راه ما غاديش نقول لكم انا شنو غديري فيه، وانما نشارك معكم انا شنو كندير فيه. بالنسبة لهنايا شنو درت البنات، درت الابزار والابزار البنات وسكينجبير، ودرت شوية ديال بسيبيسه ونويبره كان عندي مطحونين، ودرت البنات مليحة، وصافي واحد نص ضامه ديال السمن كانت عندي، وضامه ديال الزعفران، وشوية ديال الخرقوم عادي. الا كان عندك زعفران شعره تا هو مزيان، ولا كان عندك السمن طبيعي ديريها البنات. انا كان عندي واحد نصيص ديال ضامه السمن تا هو درتو. صافي البنات، وصافي وقزبر، ودرت المعدنوس البنات ما درتش القزبر، وحكيت واحد 2 فصوص ديال الثومه. صافي البنات. وبالنسبة للبصله راني حاكه تما كاين واحد الكيلو د البصله. بالنسبة للدجاجه كيجي معاها البنات كيلو د البصله تما كان حكيتها في الحكاكه الغليظة. صافي البنات، ودرت شوية د الماء، وصافي كما كتشوفوا راني دخلت فيها ديك العطريه مزيان. صافي البنات، ساهله مهله، ما كاين لا تعب لا والو، دغيا كيوجد هكا. بالنسبة للمحمر البنات ساهل، بحال كتجي وجهه تحمري ولا تجويجات، نفس العطريه، كتزيدي غير شوية د المقادير وصافي ديال العطريه. صافي. وهنا كما كتشوفوا البنات راه حكا هنا البصيله في ديك الجهة الغليظة. صافي البنات، وغادي ندير عليها الماء حد الجنيوحات وصافي. وغادي ندير البنات الزيت، كاين الزيت اللي كتخليها حتى كتغلى وتعاود وكيدير الزيت، واللي بغى يديرو في الاول كيديرو في الاول. انا درت في الاول باش ما ننساش بصراحة، درتو في الاول. صافي راه غادي ندير حتى الزيت البنات، وغادي نروي عليه وصافي وسالينا، وغادي نحطها طيب، وغادي نبقى مرة ونرجع نقلبها، مرة على ظهرها، مرة على كرشها، مرة على جنبها حتى كطيب. يعني ما تحاوليش البنات تبقاو تخلطوها بزاف باش ما تهرش وما تسديش عليها الكوكوط. انا كنبسم عليها الكوكوط ونخليها طيب. صافي دغيا كطيب البنات في ساعة. صافي البنات هنايا كتكون الدجوجه صافي غادي نحطها طيب. سالينا هنا البنات، وهذا شوية د العطريه اللي كاين هنا في الطبيصيل ما كاينلاش نضيعوه. انا العطريه باقا زوينة حتى هي نديرها صافي البنات، وغادي نصب عليها ان شاء الله طيب. ايوا هنايا البنات كان ما زعما ما درتش شي حاجة كثيرة صافي، غندير غير جوجو وغادي ندير الفريت والموناضه وسالينا البنات باش ما نضربش انا تماره. راه كاين نهار اللي كينزل عليك شي حداكات كلشي كتبغي ديري شلاضه وديري العصير وديري الغدا وديري البنات الخبز. هنا كان عندي الخبز موجود، عندي الخبز البنات كان عندي في المجمد صافي جبدته، كنت دايرة بحساب الخبز عندي صافي البنات. هنا غادي ندير غير جوج الطيب وندير الفريت صافي، غيكون عندي الصباح هنايا صافي. ما عنديش التصبين، ما عنديش. كاين نهارات اللي ما كتكونش عندي فيهم الخدمة كاع تماره، لحقاش كنكون دايرة داكشي مسبقا البنات. والله الا كاين نهارات ولا كانت عندك الدنيا مجموعة ومخمله صافي ما كتحسي براسك ما عندكش الشقة كاع، كتحسي براسك مرتاحة الا كانت الدنيا مجموعة وركانك مجموعين وعندك الخبز وعندك هذا صافي، كتكوني عندك شغلك مرتاح، ماشي بالاخص الا كانت عندك الدنيا مجموعة البنات وصابحه الكوزينة مسيقه ومعينات مغسولين صافي، كتحيدي غير داك المعينات ديال الفطور. كما كتشوفوا هنا البنات راه غير بالسمته باش ما تفرقعش لك الدجاجة تطرطق البنات وتشتت لك دغيا في الطياب صافي، كتخليه غير مبسمة صافي. راه هنايا رجعت عاوتاني قلبتها على ظهرها، كانت طابت على كرشها وقلبتها هنا على ظهرها عاوتاني، غادي نرد عليها الغطا غير شوية كنبسم صافي، وكنخليها طيب البنات ساهله مهله. كنرجع للبطاطا هنا البنات كنقيها. البطاطا يا البنات دايرة قرون، عرفتي هاد البطاطا هادي صيفط غير ولدي جابها ليا، ما كانتش عندي البنات، كانت عندي الخضرة وهاد البطاطا اللي ما عنديش. عندي بطاطا ولكن ماشي ديال القلي، حتى هادي ما صدقاتش فصراحه زوينة. انا قلت ليه جيب لي زعما ديال القلي، الساعة مسكين جاب عاد داكشي اللي عرف وصافي، جابها ليا ديك البيضة ديك الزوينة اللي زعما قلنا زعما راه تصدق، الساعة ما صدقتش ليا. انا عندي البطاطا ولكن قلت زعما ما عاد الساعة حتى هادي ما جاتش زوينة. عرفتي شحال جابها ليا البنات؟ 9 دراهم، والله الا 9 دراهم باش باعوها لي، كيلو ب 9 دراهم. بطاطا غالية وغاليه بزاف البنات، عرفتي 9 دراهم راه كنا كنجيبو بها 4 كيلو. على محال هنا البطيطه راه صافي درت فيها البنات في الماء، درت فيه الملحة ودرت فيه الخل باش زعما البطاطا كطيب زوينة هكا في القلي. الساعة ما صدقاتش، ما طابتش مقرمشه، خاصها تكال ديك الساعة، الا خليتيها صافي كتلوى وكتهذا. المهم هي هذه المريقه البنات راه حيت جوجه طابت صافي، كنخلي ديك المريقه حتى كتختار مزيان وصافي. هنا البطاطا كنكون قطعتها البنات، غادي نردها تقلا، غنخلي هاد الدجاجة حتى تبرد وحتى نقربوا ان شاء الله نتغداو، عاد غادي ان شاء الله حتى نقليها، غادي نحمرها صافي البنات. وكما قلت لكم اختي البطاطا غالية، البطاطا غالية بزاف ما بغاش تنزل. واش نقول لكم ما كتنزلش على 5 دراهم كاع، 5 دراهم ديال 5 دراهم راه حالتها ما تشوفيش فيها كاع. وعلى محل الله يدير شي تاويل الخير للجميع البنات، الله يرزقها الصحة والسلامة. كناكلوا من الغالي ومن الرخيص وكلشي تيسلكوا الله ان شاء الله، الله يرزقها الصحة والسلامة، كلشي يسلكوا الله. هنا كما كتشوفوا البنات صافي غصفيت البطاطا من الماء، وغادي ان شاء الله غادي نحطها تقلى صافي. هنا راه الزيت سخن ليا البنات وغادي نحطها تقلى ان شاء الله صافي. وما بديت كنقليها حتى تجمعنا صافي، حتى حسيت بالغدا غادي نتغداو ان شاء الله كاملين. عاد تقليها حيت دغيا الوات بصراحة، ما قدرتش ما بقاتش هكا واقفة، خصك في البلاصة غير تبدا تقلى، غير تقلى زعما سخونة تحطيها. على محل البنات كما قلت لكم اخوتي الله يرزقها الصحة والسلامة، وراه كناكلوا من الغالي والرخيص وكلشي يسلكوا الله ان شاء الله. هذا ما كان اخوتي. ايوا هنايا هاد المريقه راه مازال كنشحر فيها البنات، راه ما غاديش نخليها حتى تتعقد بزاف. انا كتعجبني صراحة حتى كتبقى الزيت تتبقى غير زويته، ولكن كتعرفوا الوليدات كيبغيو يغمسوا، ضروري غنخلي لهم شي شوية هكا المريقه. هذا ما كان اخوتي. كتجي المريقه مرة كنديروا بحال هكايا كيما كنقولوا مريقه ديال العراس صافي. هنا راه حيدت الفريته البنات وكنقلي ديك الدجيوجه، كنديرها مرة كنديرها في الفران، مرة كنقليها. انا كتعجبني بصراحة مقلية في الزيت، مرة ناكلو شوية الزيت معليش. صافي هنا راه الدغيميره شوية بدات كتعقد البنات، درت زويتينات. انا كيعجبني نلوح الزيتون في الدغميره باش كيطلق ديك اللذة ديالو صافي. ودرت واحد الطريف ديال الحامض حتى هوايا. المهم راه ما نخليهاش تعقد بزاف، راك عارفين الدراري كيبغيو يغمسوها اخوتي. ايوا كيما قلت لكم مرة كنتشهاو ديك المرقه ديال العراس، واخا راه ما كتجيش بحال ديال العراس. المهم كنحاولوا نديرو بحال ديال العراس وصافي. المهم النهار اللي كنكونوا مجموعين فيه بحال هكايا الوليدات ومول الدار وهذا، راه كنحاولوا شي شوية كنديروا شي حاجة متميزة على الايام العادية البنات. ايوا هنايا البنات ها هي طابت الدجوجه ديالنا، طابت المريقه، كلشي هو هذاك. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وشكرا لكم، بارك الله فيكم البنات. واللي وصل معنا حتى لهنا ما تنساوناش اخوتي، ما تنساوناش بواحد les likes ديالكم، واحد تعليق زوين، وواحد ال like البنات، like بصيمة بصيمة خوتي، ما تنساوناش بها. الله يجازيكم بالخير ولكم الاجر ان شاء الله، باش قناتنا ان شاء الله تشاف وتشاف لوحدين اخرين ان شاء الله، وطلعوا من عند وحدين اخرين. وهذا هو الغداء ديالنا البنات ديال نهار السبت. وشكرا لكم، بارك الله فيكم على التعليق ديالكم الطيبة، وشكرا اللي كينضم لهذه القناة. وان شاء الله مازال قناتنا تكبر ان شاء الله بالتعاليق ديالكم وب les likes ديالكم وبالمشاركه ديالكم في القناة ديالنا. ان شاء الله مازال هاد القناة تعطي. على ما حال اخوتي كنشارك معكم يومياتي عادي كسائر الايام البنات. وشكرا، بارك الله فيكم. وهذا ما كان اخوتي، كنشكركم على التعاليق ديالكم الطيبة. المهم كان هذا هو الغدا ديال نهار السبت البنات. هنا الفريت هو هذا صافي، والمناضه البنات. واللي ما بغاش هاواي راه بحال واحد من ولادي راه خدا هاد كوكاكولا البنات. ايوا هذا ما كان، كنحاولوا نديروا الخاطر للوليدات، مريرة مريرة ماشي ديما.